فداء لمثواك من مضجعي تنور بالأبلش الأربع، وحزنا عليك بحبس النفوس على نهجك النير المهيع. تعاليت من مفزع للهتوف وبورك قبرك من مفزعي. تلوذ الدهور فمن سجد على جانبيه ومن ركعي. شممت ثراك فهب النسيم نسيم الكرامة من بلقعي. وعفرت خدي بحيث استراح خد تفرى ولم يضرعي. وحيث سنابك خيل الطغاة جالت علي ولم يخشعي. وطفت بقبرك طوف الخيال بصومعة الملهم المبدعي. وطفت بقبرك طوف الخيال بصومعة الملهم المبدعي. كأن يدا من وراء الضريح حمراء مبتورة الإصبع تمد إلى عالم بالخنوع والضي ذي شرق مترع. فيا ابن البتول وحسبي بها ضمانا على كل ما أدعي. ويا ابن التي لم يضع مثلها كمثلك حملا ولم ترضعي. تمثلت يومك في خاطري ورددت صوتك في مسمعي. وجدتك في صورة لم أرى بأعظم منها ولا أروعي. وماذا أروع من أن يكون لحمك واقفا على المضاع، وأن تطعم الموت خير البنين من الأكلين إلى الرضاع، وخير بني الأم من هاشم، وخير بني الأب من تبع، وخير الصحاب بخير الصدور كانوا وقاءك والأذرع.